ويعتمد علاج السعال الديكي على عمر المريض وطول فترة العدوى. عادة ما يتم تقديم العلاج في المستشفى للأطفال تحت سن ال6 سنوات أو الأشخاص الذين يعانون من أعراض شديدة. يعطى المرضى الذين انتقلت إليهم العدوى منذ أقل من 3 أسابيع مضادات حيوية كي يتناولونها في المنزل، وتهدف هذه المضادات إلى إيقاف انتشار العدوى، ولكنها قد لا تقلل من شدة الأعراض. ولا يعطى للمرضى الذين انتقلت إليهم العدوى أكثر من 3 أسابيع أي علاجات نوعية، وذلك لأنهم أصبحوا غير ناقلين للعدوى، كما أن الأدوية لن تحسن من الأعراض. وفي حالة رعاية طفل مصاب بالسعال الديكي في المنزل، فيجب توفير كمية مناسبة من الراحة والسوائل له، بالإضافة إلى إعطائه بعض المسكنات وخافضات الحرارة مثل الباراسيتامول والإيبوبروفين، ومساعدته على التخلص من المخاط. وينبغي تجنب أدوية السعال لأنها غير مناسبة للأطفال من جهة، ولأنها لن تحسن من شدة السعال من جهة أخرى. وبما أن الوقاية خير من العلاج، فإن أفضل وسيلة وقائية لتجنب الإصابة بهذا المرض هو أخذ لقاح السعال الديكي. هذا اللقاح يكون ضمن لقاح الدفتيريا والتيتانوس، حيث يعرف هذا اللقاح بلقاح ال3 في 1، وهو أكثر أماناً من اللقاح القديم أو بما يسمى الDTP الذي لم يعد يستخدم الآن. وإذا كان هناك أحد أفراد العائلة يعاني من مرض السعال الديكي، فإن الطبيب سيصف بعض المضادات الحيوية لجميع العائلة، وذلك لتجنب الإصابة بالعدوى بهذا المرض بين الأفراد. وهناك بعض النصائح للتعامل مع مريض السعال الديكي في المنزل. أولاً، تقديم الراحة، وذلك بتوفير غرفة مظلمة هادئة ليستريح ويسترخي المريض. ثانياً، شرب الوفير من السوائل، وذلك عن طريق العصائر والمياه والحساء، فهي تعتبر من الخيارات الجيدة. وأيضاً مراقبة الجفاف عند الأطفال مثل البكاء بدون دموع وعدم تكرار التبول. ومن أجل تجنب القيء بعد كل نوبة سعال، فيجب تقسيم الطعام إلى وجبات صغيرة، وذلك تجنباً للقيء بعد كل نوبة. ومن النصائح أيضاً تغطية الفم عند السعال مع غسيل الأيدي باستمرار. وإذا كان هناك أشخاص أصحاء مع المريض، لابد أن يرتدوا كمامات الوجه. وآخر النصائح الوقائية لهذا اليوم هو تنظيف الهواء، وذلك بجعل المنزل خالياً من الأتربة وأي مثيرات تساعد في حدوث نوبات السعال مثل الدخان. والآن تابعوا هذا الفيديو القصير لمعلومات وتفاصيل أكثر حول مرض حلقتنا اليوم. السعال الديكي هو مرض معدي تسببه بكتيريا البورتديلا، والتي تسبب سعال حاد جدا ويسمى بالنوبة، ويواجه الشخص صعوبة في التنفس. وعندما يصبح أخيرا قادرا على التنفس، يدخل الهواء من خلال ممرات هوائية مغلقة بشكل جزئي، وبالتالي يصدر صوت شهقة، والتي بسببها سمي السعال الديكي باسمها الآخر الشاهوق. بورتديلا السعال الديكي عبارة عن كوكو باسيلاي سلبية الجرام، ومعنى ذلك أنها تظهر بشكل عصا قصير وردي اللون في صبغة الجرام. تنتقل من شخص لآخر عن طريق العطس أو السعال، أو عندما يحدث أن آلاف من البكتيريا تملأ القطرات وتنتشر في حوالي 2 أو 6 أقدام. هذه القطرات يمكن أن تحط في أفواه أو أنوف الأشخاص القريبين، أو يتم استنشاقها مباشرة عبر الرئتين. البكتيريا يمكن أيضاً أن تنجو وتعيش لعدة أيام على الأسطح الجافة، ولذلك يمكن أن تصيبك البكتيريا عبر ملامسة الأسطح مثل مقابض الأبواب الملوثة، وبعدها لمس عينيك، أنفك أو فمك. بورتديلا السعال الديكي تطلق سمومها، وهي عبارة عن بروتينات، والتي تساعد البكتيريا بطرق عديدة للالتصاق وتدمير خلايا الجهاز التنفسي. وتبدأ مع 3 سموم: فيلامنتوس هيموغلوتينين، وبريتاكتين، وإجلوجلوتينيجين، وجميعها تساعد في تثبيت جرثومة البورتديلا للنسيج، والتي تبقى خلال فترة العدوى. بعدها هناك السامة الخلوية، ويوازي الأهداب، وهي عبارة عن بروزات قصيرة الشعر
موجودة على خلايا النسيج، وبالتالي لا تستطيع التحرك للخلف أو الأمام بعد الآن. الوظيفة الطبيعية لهذه الأهداب هي إزالة المخاط أو أي بكتيريا عالقة في المخاط، لذلك توازي الأهداب وتسمح للشاهوق ليبقى ملتصق بشدة لهذا السطح. وهذا أيضاً يعني أن المخاط يبدأ في التراكم، والذي يحفز ويثير منعكس السعال الحاد لينظف المجاري التنفسية ويبدأ بتصاعد نوبات السعال. هناك سم آخر وهو سم الشاهوق، والذي أيضاً يساعد في تثبيت الشاهوق للسطح أيضاً. بالإضافة إلى ذلك، سم الشاهوق يسبب زيادة في نسبة الليمفاويات المطلقة في الدم، تحديداً ارتفاع في كمية الخلايا التائية الموجودة بالقرب من خلال بعض الآليات. أولاً، سم الشاهوق يحفز الخلايا التائية لتنقسم ويدفعها لمغادرة الطحال والغدة الدرقية، ويسمح لها بدخول الدورة الدموية، وكذلك تمنعهم من مغادرة الدم والانتقال للأنسجة. سم الشاهوق أيضاً يجعل الأوعية الدموية في أنسجة الجهاز التنفسي أكثر حساسية للهستامين، وهذا يجعل السوائل تتسرب خارجاً بسهولة من الأوعية الدموية للمجاري التنفسية، وبالتالي تتورم المجاري التنفسية وتجعل الشخص يتنفس بشكل أكثر صعوبة، وتسبب صوت الشهقة الكلاسيكية خلال نوبة السعال. وفي الأخير هناك سم يدعى أدينيليت سايكليز، والذي يمنع البالعات من الذهاب إلى مكان العدوى وتحد من قدرتهم القاتلة للبكتيريا التي صممت لابتلاعهم عند وصولهم. وكأن هذا لم يكن سيئا كفاية، فالأدينيليت سايكليز أيضا يحث الفاغوسايتس ليخوضوا موت الخلايا المبرمج وقدرتهم لقتل أنفسهم. عدوى السعال الديكي تبدأ في فترة الحضانة، والتي هي عبارة عن الوقت بين دخول البكتيريا للجسم وبين ظهور الأعراض، وغالباً ما تستمر لمدة أسبوع. خلال هذا الوقت جرثومة البورتديلا موجودة في القصبة الهوائية، ولكن لم تنقسم وتتضاعف كفاية لتسبب ضرراً ملحوظ. مجرد ما يرتفع تركيز البكتيريا، حينها يبدأ تدمير القصبة الهوائية وتظهر الأعراض مثل الاحتقان الأنفي، السعال، وأيضاً ارتفاع بسيط في درجة الحرارة، وهذه تسمى التهاب القناة التنفسية وتستمر لمدة أسبوعين. في هذه المرحلة السعال الديكي يكون معدياً جداً بسبب وجود عدد كبير من البكتيريا في القصبة الهوائية، وتجعلهم من السهل أن ينتشروا. بعد ذلك تأتي مرحلة النوبة، والتي تستمر من أسبوع إلى 6 أسابيع أخرى. وبالرغم من أن جهاز المناعة يقاتل ويزيل جراثيم البورتديلا خلال هذه المرحلة، الأعراض تستمر بسبب نشاط هذه البكتيريا عندما كانت حية وقوية. وأكثر الأعراض ملاحظة ويستمر عندما يحصل الشخص على النوبة، وتكون كأنها كرشاش انفجر، وهي عبارة عن نوبة غير متقطعة من السعال ويتبعها شهقة، وتأتي من الهواء المنحدر من المزمار، والتي يظل جزءاً منها مغلقاً ومتورم. القوة العنيفة من هذه النوبة يمكن أن تسبب قيء، انهيار الرئة، وأضلاع مكسورة، ونمشات صغيرة في الوجه، لأن الشعيرات الدموية تنفجر من هذا الضغط. بالإضافة لوجود نوبات سعال حادة أو صوت شهقة، الأطفال الصغار والرضع غالباً ما يعانون من اللهاث، الإزرقاق، انقطاع النفس، ويمكن أن تكون أحداثاً مهددة للحياة تسمى بالALTE خلال هذه المرحلة. نقصان مستوى الأكسجين يمكن أن يسبب مشاكل خطيرة مثل التشنجات والتهاب الدماغ أو حتى الموت. هناك أيضاً ارتفاع خطر الالتهاب الرئوي الناتجة من مسببات الأمراض، والتي تستفيد من حقيقة أن القصبة الهوائية متضررة. أخيراً، هناك مرحلة النقاهة، والتي تستمر من أسبوعين إلى 3 أسابيع. خلال هذه المرحلة نوبات السعال تهدأ، وصوت الشهقة يختفي، والمجاري التنفسية تتعافى. من الأفضل تشخيص السعال الديكي في مرحلة الالتهاب،
بسبب أن المضادات الحيوية تستطيع أن تستخدم لقتل البكتيريا وتقلل الضرر. طرق أخرى لمعرفة البكتيريا هي عن طريق أخذ مسحة من الأنف أو الحلق، ويتم زرع البكتيريا في مزرعة والسماح لها بالنمو، وتمييز ال DNA للبكتيريا الحية والميتة عن طريق تفاعل سلسلة البوليميرز. خيار آخر هو استخدام الفلوريسنت المباشر للأجسام المضادة والتي تميز جرثومة البورتديلا. وآخر خيار هو النظر لأمصال السعال الديكي، والذي يعني النظر لرد فعل الأجسام المضادة للسعال الديكي، وغالباً ما يتم تمييزه بعد مغادرته لعدة أسابيع. واحد من أهم المتنبئات لحدة المرض وخاصة في الأطفال الصغار هو درجة الليمفاويات، ولحسن الحظ الأجسام المضادة من لقاح السعال الديكي هي طريقة رائعة لتجنب المرض في المقام الأول أو لتقليل الأعراض إذا حدثت. لقاح السعال الديكي غالباً ما يعطى كجزء من لقاح DTaP، والذي يعتمد على الدفتيريا والتيتانوس والسعال الديكي. اللقاح فعال بنسبة 90% في الحماية من السعال الديكي، لذلك انتشار السعال يحدث فقط في البلدان التي لا يصل لها اللقاح، وفي المجتمعات ذوي المعدلات العالية في عدم التطعيم، وبين الكبار الذين تحصلوا على التطعيم منذ فترة طويلة من الزمن، لكن الآن لديهم مستويات انحسار في الأجسام المضادة. لهذا السبب اللقاحات والتعزيز تحتاج لبقاء الحماية. العلاج الرئيسي للسعال الديكي هو مضادات الميكرولايد مثل أزيثرومايسين، والذي يمكن استخدامه عندما تكون البكتيريا ما زالت حية في مرحلة الالتهاب أو بداية مرحلة النوبة. أيضاً من المهم منع انتقال وانتشار المرض بين أفراد آخرين، وخاصة الأطفال الصغار وذوي المناعة المنخفضة، وهذا يتم عن طريق عزل الشخص المصاب بالعدوى وإعطاء مضادات حيوية وقائية لجميع أفراد العائلة المحتكة بالمريض. الأطفال الصغار أقل من السنة غالباً ما يتم مراقبتهم بدقة، وذلك لأن لديهم نظام مناعة غير مكتمل، وقد يصبحون مرضى بشدة، وحتى قد يموتون بسبب السعال الديكي. النساء الحوامل أيضاً يفضل للمساعدة في حمايتهم من الإصابة بالعدوى عن طريق أخذ لقاح السعال الديكي في الفصل الثالث من الحمل، وهذا بسبب أن نظام المناعة لدى الأمهات يولد أجسام مضادة قد تعبر عبر المشيمة وتوفر مناعة سلبية للطفل لأشهر بعد الولادة. حسناً، كمختصر سريع، جرثومة البورتديلا تطلق العديد من السموم والتي تدمر أنسجة الجهاز التنفسي مسببة الشاهوق. بشكل أساسي هناك مرحلة معدية جداً تسمى الالتهاب، مع أعراض مترافقة مثل السعال واحتقان، بعدها مرحلة النوبة ويرافقها نوبات سعال وشهقة، وأخيراً مرحلة النقاهة عندما تتلاشى كل الأعراض بمرور الوقت. في الأطفال قد يسبب انقطاع النفس، ALTS، وحتى الموت.